راهي في l'Algérie يا اختي، وراهي باغية تطلع لكندا. كانت اليوم الصباح في القنصليه تاع كندا، دفعت الفيزا. المهم كانت اليوم في القنصلة تاع كندا، دفعت الفيزا باش تروح لكندا. كانت لابسه الكحل في الكحل، وكانت دايرة النواظر هكا كبار، وطالقه هذاك الشعر ب les extensions هذاك اللي كانت دايرتهم. راهي في l'Algérie، ما خرجتش من l'Algérie. قالت لكم انا قبل العيد نروح لواحد البلاد، وواحد البلاد نروح لواحد البلاد. اليوم راح تدفع في الفيزا، ما على باليش اذا récupérat ال passeport ولا دفعت ال passeport. انا اللي جابت لي الخبر من داخل القنصليه، مازال اليوم العشية تعيط لي وتعطيني الخبر الصحيح. والله العلي العظيم est-ce que دفعت، est-ce que خرجتها. المهم اليوم في الليل نجيب لكم الخبر الصحيح، est-ce que راهي دفعت غير اليوم ولا راهي رفدت الفيزا اليوم لكندا. بصح راهي في l'Algérie. يبغوني، شوفي السفارة الكندية تعرفني نبغي ال politique، السفارة السويدية تعرفني تبغي ال politique، l'Algérie كاملة تعرفني نبغي ال politique، 58 ولاية يموتوا على ال politique ويبغوا يخبروني على ال politique. يا اختي يا ما صبرتيش حتى الله في جاي. الله غالب يا اختي، ما قدرتيش يا اختي، ما قدرتيش. الله في جاي نخبركم est-ce que راهي رايحة ولا est-ce que راهي دفعت. داك خلوني ندير الاتصالات تاوعي البنات، خلوني ندير الاتصالات، نقطع ال live ونرفد التليفون. الو، راهي دفعت اليوم والله راهي récupératها اليوم.